السلام عليكم، ان شاء الله قاعكم غاية. مرحبا بكم في مطبخ ام انفال وبناتها. اليوم باذن الله غادي نوجدوا طمينه الفرينة choco. هاد الطمينه بنينه بزاف ويجي فيها واحد ال goût واحد الدرجة ما تامنوش، وحاجه اللي تتاكدوا منها باللي غادي اللي يذوقها يقول لكم عطوني recette، parce que تجي بنينه بزاف. هذاك ال goût تاع الشوكولا هو اللي يطبعها. عندنا 3 كيلات تاع فرينه محمصه، كيله وحده نتاع لحظة ثاني محمصه، كيله وحده تاع كوكاو، انا هنا درت الاحمر تقدروا ديروا الابيض، كيله وحده تاع كوكاو ثاني مقلي ومطحون، نص كيله تاع جنجلان، انا خدمت بالابيض تقدوا البني بصح بالابيض وهي شوكولا يجي مطبوع افضل. ثلاث مغارف تاع choco غبرة بودر، 3 مغارف تاع كاكاو ثاني، هنايا انا درت الاسود تقدي تخدمي بالبني. وعندنا العسل والدهان، العسل والدهان باش نخلطوا بيهم. عندنا 3 كيلات هنايا تاع الفرينة محمصه، نزيدو عليهم الكيله نتاع اللحظة المحمصه، نزيدو عليهم الكوكاو، الجنجلان، نخلطو كاع اللي عندنا، نزيدو الكاكاو والشوكو، 3 تاع الملاعق قلنا، ونخلطو هاد المكونات. هنا بعد ما خلطنا كاع المكونات باش نلموها بالنسبة للزبده وللحسن، للدهان دايب وللحسن قد اذا درنا كيله نتاع دهان دايب كيله تاع حسن، ولا اللي يبغي الحلاوة اكثر هذيك تبقى عنده، بصح باش تجي ليشان ما حلوة بزاف ما قليله حلاوة ديري قد كيله نتاع دهان دايب مع كيله نتاع حسن، ولا خاص عاودي زيدي ولميها. طمينه تاعنا واجدة، طمينه الشوكولا. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. ما تنسوش تدعمونا القناة نتاعنا بالاعجاب والاشتراك. الى اللقاء في وصفات اخرى ان شاء الله. سلام.